ازيكم يا جماعة؟ النهاردة فيديو جديد. في ناس كتير اوي طلبت مني ازاي نعمل بروفايل بيكتشر للشانل بتاعت اليوتيوب. طيب اول حاجة ندخل على جوجل كروم، نكتب يوتيوب، بعد كده هندوس على 3 نقط اللي فوق ونعمله ديسكتوب سايت عشان يحول لنا وكأنه شاشة كمبيوتر. بعد كده هتروح تفتح القناة بتاعتك. بعد ما القناة تفتح هتدوس على الصورة او الكوڤر اللي انت عايز تغيره وتعمل edit. بس وجوجل بقى تبتدي تطلب منك يعني اللي هو نظام الامان عشان تقدر ان انت تغير. لازم تعمل له فيريفاي ولازم يعني تقول اللي انت فعلا صاحب الاكونت ده والكلام ده. بعد كده هيطلب منك بقى يقولك لازم يكون في مقاس محدد، مش عارف كان بيبقى 2500 وحاجة في 1500 وحاجة، علشان الصورة تتظبط على البروفايل. غير كده البروفايل الصورة مش هتتعمل. ونفس الحكاية في الكفر، هيطلب منك مقاس معين، ما تعملش الصورة مش هتتعمل على الكفر بتاعت الشانل ارت او على البروفايل بيكتشر. شكرا.